بتي رجعنا وياكم بعد سماعنا لهذه الأغنية الجميلة للفنان كريم حسين بعنوان مرات أطلب. أكيد ذاكرة الفن اليوم على الهواء مباشرة بالصوت والصورة مع ضيف الحلقة فناننا الكبير كريم حسين لأول مرة بذاكرة الفن وصوت الفرح. مساء الخير من جديد أستاذ كريم. مساء الخير عليك. الله يخليك، يا مرحبا بك. طيب نروح إلى اتصال آخر، تسمح لنا. مساء الخير. ألو، مساء الخير. يا هلا ويا مية هلا. تحياتي لك حبيبي، وسعيد كل السعادة لأنه القامة الكبيرة الرائعة، الزمن الحلو بيجنن أستاذ كريم حسين ويانا، كلش كلش مزدادين نور. الله يخليك. خليني يعني اوضح الصورة للاستاذ كريم. استاذ كريم ويانا المستمع نور العزاوي. نور العزاوي مطرب وعازف اورجن ويعرفك حق المعرفة، يمكن حتى عازف لك هسه هو يذكر ما اعرف، وهو من الناس المصرين على وجود كريم حسين بهذا البرنامج. ما فك يا اختي، يعني ما فك يا اختي، ما انطانا مجال. يا حبيبي حبيبي استاذ نور، شكرا لك ولذوقك. والله روحك حبيبي، انت الاستاذ، انت احنا تلاميذكم. استغفر الله، والله العظيم تلاميذكم، تعلمنا من عندكم كيفية التعامل مع المايك بالدقيق، يعني تعلمنا من عندكم شلون تكون اخلاق المطرب. الحمد لله. تعلمنا من عندكم الفن، تعلمنا من عندكم الذوق. لكن اني اقول احق الناس، مع احتراماتي لاخويا. الو. نعم نور، نسمعك. احق الناس اللي بمدرسة استاذ محمد جواد اموي رحمه الله على روحه، احق الناس هو بها كريم حسين. الله يخليك، اشكرك والله العظيم. نعم. الحمد لله. يعني بنسمع استاذ كريم خلص سمعنا محمد جواد اموي. الله يخليك. يعني حقيقة. نعم. بنفسه طبعا، يعني بنفسه وبلونه وبجوه يعني. نعم. فاكيد طيب. انا لي عظيم الشرف وشرفت مرة من المرات انه عزفت لحضرتك يعني بعض الحفلات يعني. اتشرف اتشرف. يا ريت يعني، يا ريت انه تترك تليفونك، لان انا مرات امر في ضائقة احتاج عازف الاورج. جميل. يعني انت مو تخابر. نفس الموضوع صار ويا الست امل خضير، هم كانت على الهواء وهم رادت تليفونها للنور. التليفون موجود يم الاستاذ لؤي والاساتذه. ان شاء الله ان شاء الله. تمام. واني يعني مو اعزف لك، اتشرف وتؤمر. حبيبي حبيبي. الله يخليك الله يخليك. طيب. انا سعيد جدا. نور، خلينا نسمع شيء بصوتك للفنان كريم حسين، شنو رايك؟ تمام.